سلام، مزيان بخير. story ديال اليوم غادي ندويو على واحد السيد عادي بحالو بحال كاع الناس، سميتو خالد. قبط الباك ديالو، مشى la fac، بقى كيدور تما. الناس كتدخل l'amphi، هو مازال مقصر في buvette، كيدخل معطل، كيحط حتى كاس القهوه، كيبقى يتمنظر تما. ال prof كيشرح، هو ما عارفش حبوش كيقول. normalement هو راه مشى يخضر عينيه. خالد ساكن بعيد على دارهم، ما خدام ما ردام، زعما راه كيقرا. كانت غير شي قرايه بعدا، مرة باه يتفكروا بمصيرف، مرة يماه تفكروا بمصيرف، مرة هو يعيط لخاه يقول له شي مصيرف، ولكن حاقد على الوضعية وما كرهش شي خدمة يتعاون بها مع الوقت. ايوا جات العشيه، بقى صاحبنا متكي في الفراش ديالو، طالع هابط في فيسبوك، نتوما عارفين. هو يطيح بالصدفة في واحد l'annonce ديال واحد الخدمه، خدمة فرصة عمل، ديك فرصة عمل اضافي من الفوق، يعني مع القراية ديالو. داك الفرصة اللي ما كاينش اللي ما طاحتش فيه، كلشي كيلقاها في فيسبوك، فين ما مشى كيلقاها. واخونا يلاه كان كيفكر في مشاكل الخدمة والفلوس وكذا، هو يلقى هاد l'annonce ويقول سبحان الله، هاد les plateformes كيقراو الافكار. ولا راك زلقتي، غنقولها لك من هنا. السيد قال والله تنصيفط ليهم، ماليش خاسر. ومع صيفط ليهم مع جاوبوه، على شوية كانوا غيجاوبوه قبل ما يصيفط ليهم. واه حتى لهاد الدرجة الخدمة موجودة. تا واش كاين شي خدمة كيهضروا معاك في واتساب مور 12 الليل؟ تا واش هادي خدمة ولا دريه؟ ما علينا، جاوبوه قالوا له غتجي عندنا البيرو ديالنا، كاين في بلاصة فلان فلانيه، شوف السمية. المهم مشى عندهم، تلاقات واحد البنت رحبات به، تفضل سيدي مرحبا. خونا قال مع راسو صافي اختصرنا 5 سنين د la fac، الخدمة موجودة. المهم خشاو في واحد البيت، تخلق بزاف د الناس بحالو جالسين تما. هو يدخل عليهم واحد خونا لابس واحد الفيستا classe مع سبرديله د الكره وكاسكيطه د livreur، outfit يا حرب ماشي يا سلام، ريحه الفقر كتشنشط. خونا اللي دخل زعما يشرح لهم بقوة اللي حافظ، نسى ما يقول لهم تسميتو. مع دخل قال لهم انا قبل ما نبدا مع شركة فرفر كنت فقير، ودابا كما كتشوفوا مع فرفر تصنع المستقبل ديالك والمستقبل ديال ولادك. ومن تما بقى شاد في الهضرة واحد الساعتين ما سكتش. واحد خونا تما كان في la salle جالس معاهم، خارج من الحبس وكيقلب على خدمة، بان له ينوض يشقوا بداك الهضرة اللي فيه ويعاود يضربها بشي حبيسة فعلا تركه. ما علينا، السي خالد جاي عوال على entretien حتى لقى راسو في درس ديال الفلسفة، بقوة الزمطه هز يديه ويقول له استاذ استاذ، دابا الا بغينا نخدموا معاكم اش خاصنا نديرو؟ دير يديك في عنقك. جاوبوا الفيستا ديالنا قال له 5000 درهم. خالد تخلطت عليه الفرحة والحشومه، هو 5000 درهم كيعيش بها عام كامل وكيشيط الخير. قال له لا ما سولتكش على ال salaire، سولتك على شنو غنخدمو. قال له وياه خدمتك هي غتجيب 5000 درهم. خالد تبلوكا ما بقى فاهم توزه. هو الفيستا يقول له لا داك 5000 درهم اللي غتجيب لينا غنعطوك فيها شي برودويات كيطلعوا التستوستيرون للمراة وكيطلعوا الاستروجين للراجل وكيرفعوا الضغط لمول داك 5000 درهم. سالت الحصة، خالد رجع للدار، ال CV اللي جابو معاه ردوا معاه، هما راه ما باغيين منك لا CV لا والو، باغيين داك 5000 درهم. الله يجعلك ما تكون عندك حتى 90 عام ومشلول، جيبها 5000 درهم ودخل تخدم، ولا ما تخدمش كاع جيبها وسير. المهم صاحبنا دخل للدار، لقى صاحبو اللي كاري معاه جالس كيتعشى. صاحبنا تشدات له الشهية بداك الساعتين اللي حضر، كون دخل ال thermochimie حسن له. ما علينا، تكا فراشو، هو يجيه message من عند مول الفيستا شخصيا، كيف جاتك الحصة معانا؟ صاحبو كيسمع داك ال notification سحاب ليه خالد ولا en couple، هو راه غا مول الفيستا هذاك. السيد ما عرفش واش كيطلبوا على 5000 درهم ولا كيتحرش به. المهم بقى كيجرجر فيه واحد 2 سيمانات، طيبو مزيان بالميساجات، واجي حضر معانا هنا، اجي حضر معانا لهيه. السيد ولا باغي غيتفك. خالد ما مشى حتى زلق وصافي. خالد هز التليفون عيط لباه، قال له واحد 5000 درهم نبدا بها واحد المشروع، نغير الحياة ديالي وديالك الوليد، وهي من ناحية الحياة غتغير غيرها. با كانت عنده 5000 ما بقاتش. المهم خونا هز داك 5000 درهم داها لمول الفيستا، مول الفيستا شدلو في يديه بحال الا كسبو، داه البيرو وهو يعطيه واحد الكرتونه فيها شي بومادات ما تعرف حبهم منين جايبينهم. صاحبنا بقى كيشوف في داك الكرتونه وهو يقول له تا كي غندير نبيع هادشي، راه كنعرف غا الدري د la fac، معاود عليهم الدعوة، والتلاياش كيصلح هادشي بعدا. هو يقول لي مول الفيستا راه كيصلحوا لكلشي وكلشي. المهم خونا مشى للدار، لقى والديه كيتعشاو، واحد الساعة جالس كيشوف باه وكيطلع فيه ويهبط وكيجبد كاع الديفويات اللي فيه، ها مسمار الكيف، ها القولون العصبي، ها التولال. المهم لقاه عامر مشاكل، هو يلصق فيه داك الكرتونه وبغاه يخلصو فيها نيت. بقى كيشوف فيه ولكن بغى يتعاون معاه ويدي معاه واحد نص كيلو ديال داكشي، اي داكشي راه كيمشي بالكيلو. السي خالد رجع عند مول الفيستا قال له هادشي راه ما منوش، قال له عندي ليك واحد ال plan. المهم مول الفيستا عامر بلانات، هي هذيك. قال له غتمشي غتقلب على شي ناس تا هما يجيبوا 5000 درهم، وكل واحد جبتيه وخلص 5000 درهم عندك معاه 1000 درهم. قل لي ال plan هكاك شي جر شي. خونا عرف راسو تقولب، ولكن باش يرد فلوسو خاصو يقولب حتى هو. المهم خونا شدها عصير في la fac، في ال buvette، في ال biblio، فين ما بان له شي واحد يبدا يجرجر فيه، ابقى يقولب بنادم باش يرد فلوسو. المهم سال العام، خالد ما valida توزا، ابحر جاب فلوسو قد قد، صيد واحد 5 الناس رد فلوسو ومشى في حالاته. ايوا صافي، خلى داك الناس اللي دخلهم تا هما يديروا نفس ال plan. خدم عام ديال تماره والكذوب والدعاوي د الناس، درهم الربح ما شافوش، بحال تجيب فلوسك قد قد. تلاقاو في story الجاية.